الحمد لله. الدوري كان صعيب برشا، بطولة صعيبة تعبنا عليها برشا صراحة. كان موسم طويل وصعيب نظرا للتوقف اللي حصل 3 شهور، وبعد نرجع نلعب دورات مجمعة. تعبنا عليه برشا كان علينا ضغط كبير ياسر، مطالبين بالدوري هذا. الحمد لله ربي وفقنا، ما جا حد شيء بالسهل، تعبنا عليه وضحينا وربي وفقنا. فرحان برشا لانه اول بطوله مع النادي الاهلي ليا، والاولى بعد 11 عام. فرحان برشا برشا برشا، نقول يا رب ان شاء الله هذه بطوله، ان شاء الله مازال عندنا الكاس ونكون هكاك توجنا بالثنائي. بالحق انا شرف ليا انه تحصلت على البطوله هذه مع النادي الاهلي. كان في اول الموسم كان مع المدرب والكل كان صراحه الهدف معناها ليا وللمجموعه، يعني حتى اللي انا الحمد لله تحصل على بطوله كثير، لكن هذه البطوله عندها دعم خاص والحمد لله يا ربي. تهدي البطوله دي لمين؟ في البدايه نديها لوالدتي والوالدي وزوجتي والناس كل اللي تحبها من رزيق، واهداء خاص لجماهير النادي الاهلي والناس اللي توفات زاده وضحات. ان شاء الله نكونوا قدمنا لهم حاجه صغيره. الحمد لله ومبروك النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي على الدوري، والحمد لله يعني بقى له 11 سنه ما دخلش النادي، واحنا كنا مصممين السنه دي، واحنا تعبنا جامد ان احنا ان شاء الله والحمد لله ان احنا نكسب الدوري. الله يبارك في حضرتك، ربنا يكرمك. هي طبعا بطوله غاليه جدا، بحيث بالنسبه لنا يعني تعتبر دي اول بطوله دوري لينا في النادي الاهلي. مجهود سنه والحمد لله، يعني الحمد لله ان ربنا ما ضيعش تعبنا، وكل الفضل ده من عند ربنا. الحمد لله. طبعا الفوز ده مهم جدا، جه في وقت مهم جدا. طبعا الحمد لله احنا تعبنا كتير قوي السنه دي، وجاي نظام الدوري عمل 5 ماتشات بس، يعني مضغوطين جامد جدا، وكنا محتاجين بقى لنا 11 سنه ما خدناش الدوري. الحمد لله قدرنا نتوفق الحمد لله، والحمد لله كسبنا الدوري. اهم حاجه دي، اهم حاجه جمهور الاهلي يفرح، والناس اللي الشهداء بتوع النادي الاهلي دول الفوز ده ليهم طبعا، والناس دي كان نفسها تفرح بطوله الدوري في الباسكت. الحمد لله بنديم الفوز ده والحمد لله ان شاء الله، ولسه نركز في الكاس باذن الله. مباراة صعبة جدا طبعا. فريق الجزيرة فريق محترم جدا، لعيبة خبرة عالية قوي، معاهم أجنبي عالي جدا، إدارة فنية عالية جدا. الحمد لله الماتش كله ما فيش فرقة طلعت على الثانية، احنا مرة طلعنا 6 بونت بس، هم مرة طلعوا 5 تقريبا. الماتش فيري كلوز، اعتقد ان هو ماتش كويس بالنسبة لكرة السلة إلى حد كبير، يعني بالذات من النواحي الدفاعية. هوبا كسوي دوري، هوبا ايه؟ هوبا ممكن صورة بقى من اللعيبة بس بعد اذنكم. عنده ايوه والله 3 انا 3 والله. الدوري كابتن طارق الغنام، الف مبروك الفوز بالبطوله الرابعه للنادي الاهلي في دوري سوبر السله. الحمد لله مبروك. الحمد لله. النهارده ماتش صعب. عايز اقول حاجه بس من قناه مودرن، ان انا بهدي الفوز اولا لمراتي وعيالي طبعا، ثانيا الالتراس جماهيرنا حبايبنا وشهدائهم اللي نحتسبهم عند الله شهداء، مفيش احسن من كده ممكن نقدمه لهم. اتمنى ان هم يعدوا الكبوه اللي هم فيها ان شاء الله ويرجعوا يسندونا تاني، لان احنا من غيرهم ولا حاجه. الحمد لله رب العالمين. البطوله دي بتمثل لك انت شخصيا؟ انا بقى لي 11 سنه ما خدتش دوري يا جماعه، يعني بالنسبه لي حاجه كبيره قوي. الحمد لله يا رب، الحمد لله. كان نفسي تبقى في القاهره وسط جماهيرنا ومع ابني يفرح ويشوف، بس ان شاء الله نتعوض له باذن الله لسه. صور
كابتن مصطفى شعوط نجم النادي الاهلي، الف مبروك الفوز بدوري سوبر سنة. الله يبارك فيك. يعني مش قادر اقول لك احنا تعبنا قد ايه، ومش قادر اقول لك احنا مبسوطين قد ايه. زي ما انت شايف يعني حاجه، يعني بجد احنا اكتر دوري تعبنا فيه واكتر دوري يعني كان نفسنا فيه الدوري ده، رغم كل الصعوبات اللي قابلتنا الحمد لله قدرنا نكسب الحمد لله. تهدي لمين؟ اهدي لفرقتي واهدي لكل الناس اللي ساعدوني، واهدي لكابتن اشرف طبعا، واهدي لكل الناس اللي يعني اقل حاجه ساهم، اي واحد ساهم باي حاجه اهديه له، لان طبعا اكيد جمهور النادي الاهلي اللي كان نفسي يكون مالي الصاله يعني، بس الحمد لله يعني كنا موتين نفسنا في التمرين والماتشات، وكان يعني هدفنا اللي احنا ناخد الدوري، والحمد لله عملنا اللي علينا وكسبنا الحمد لله ربنا يكرم. تهدي البطوله دي لمين؟ للنادي الاهلي، النادي الاهلي والشهداء. مليون مبروك للنادي الاهلي، بصرف النظر ان هو البطل. المنظر ده وحشنا، لسه بقول للكباتن بعد ما رحب بيهم اكيد دلوقتي، المنظر وحشنا، منظر بطوله، منظر لعيبه عماله تتنطط، فرحه، كاس بيترفع. فاضل طبعا نشوف جماهير ونشوف اجواء رياضيه حقيقيه. تعبنا قوي من الجمود والوقفه الرهيبه دي. يا رب اللي جاي ان شاء الله يكون على خير. برحب بضيوفي الكبار، كابتن مصر والزمالك كابتن طارق السيد. مساء النور يا كابتن طارق. مساء النور.